ازيك يا صديقي؟ الحمد لله. عامل ايه؟ كله تمام زي الفل، الحمد لله. اخبارك ايه يا عم حسين؟ كله الحمد لله. عملنا الحاجز الانفي والغضاريف. عملناها الحمد ايه لله. الاخبار؟ لا كله مية مية، حاجة يعني ما شاء الله. احكي لي كده، يعني تشجع اي حد يعمل العمليه دي ولا يسيبها؟ انا اول ما جيت لحضرتك كنت خايف جدا من الموضوع، يعني كان موضوع موترني بصراحة، ما كنتش حابب العمليات وبقالي فترة كبيرة انا بعافر عشان ما اعملش عمليات. بس لما خلاص خدت الخطوة يعني وحضرتك قلت لي يلا بينا عليها ودخلت العمليات، لا الموضوع كان بسيط جدا، ما كانش فيه خوف بصراحة. خلصت العملية كملتش كام ساعة والدنيا زي الفل وتمام، ولما شلت الفتيل لا الموضوع اختلف تماما الحمد لله. يعني لا اشجع اي حد طبعا يعمل العمليه من غير تردد ولا الخوف اللي انا كنت فيه الاول. الحمد لله. الحمد لله، حاجه كويسه. سلامتك حبيبي. الله يسلمك يا دكتور، تسلم.